لليوم الدرس هو الأرقام الغير متوافقة مع رقم معين. لنفترض لدينا هذا الجدول الذي يحتوي بدل من الأرقام نصوص. هذا النص عندما نسجل نص معين تتلون الخلايا الغير متوافقة مع هذا النص ويتم عد الخلايا الغير متوافقة. فإذا نلاحظ أننا هنا يوجد لدينا برمجة لدالة COUNTIFS، وهنا يوجد برمجة للتنسيق الشرطي. الآن سوف نجرب ونلاحظ أن التنسيق الشرطي إذا تم تحديد هذا المجال وطلب التنسيق الشرطي يتضح لنا أنه يوجد علاقة تقول إذا ال A2 لا تساوي ما تحتويه C3 فإذا يجب أن تتلون الخلفية بلون أحمر. هذا هو التنسيق الشرطي. أما البرمجة الموجودة في هذه الخلية فتقول الدالة COUNTIFS أن المجال من A2 إلى A7 إذا كانت لا تساوي ما تحتويه الخلية C3 فإذا أعطيني عدد الخلايا التي لا تتوافق مع ما يتضمنه C3، وبذلك نحصل على ما نبحث عليه. لنفترض أننا سوف نسجل نص آخر. نلاحظ أن التلوين تغير والعدد تغير. نلتقي يوم غد إن شاء الله في برمجة جديدة ومفيدة بأمان الله.